بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يخبر سبحانه وتعالى أن شهر رمضان هو الشهر الذي أنزل الله تبارك وتعالى فيه القرآن، أي ابتدأ الله تبارك وتعالى نزوله في هذا الشهر. شهر رمضان أحد الشهور العربية، وقد كان العرب في جاهليتهم يجعلون الشهور القمرية موافقة لمناخ الأرض، فيأتي رمضان في الصيف، وربيع في وقت الربيع، وجمادى في وقت الشتاء، وذلك بفعلهم للنسيء، وهو أنهم يزيدوا كل 3 سنوات من السنة هذه القمرية 12 شهر، يزيدون شهرا أو يسقطون شهرا من الحساب، وبالتالي تستمر دورة الأشهر العربية مع نظام الفصول الشمسي. ثم إن الله تبارك وتعالى طبعا بهذه الطريقة يغيرون مدار الشهور من شهر إلى شهر، فيكون رمضان مثلا في هذه السنة بحسب التوقيت الأساسي يأتي فيكون في محله في شهر آخر، كما سيأتي في قول الله تبارك وتعالى: إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما. ثم إن الله تبارك وتعالى بين أن عدة الشهور عنده 12 شهرا يوم خلق السماوات والأرض، وجعل النسيء من الكفر، وأصبحت السنة يعني العربية السنة القمرية التي ربط الله تبارك وتعالى بها يعني كل أنواع الحساب والعبادات، كما قال تبارك وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، فهي مواقيت للناس ومواقيت للحج الذي هو العبادة العظيمة من العبادات التي فرضها الله تبارك وتعالى على المسلمين، وهي عبادة قد فرضها الله تبارك وتعالى منذ إبراهيم عليه السلام، لأن رمضان جاي من الرمضاء، والرمضاء اللي هي شدة الحر، التراب الأرض الذي تضربها الشمس فتكون حارة، وذلك أنه كان يحافظ على بقاء هذا الشهر في وقت الصيف. ثم إنه بنهاية النسيء أصبحت هذه الشهور تدور مع يعني السنة الشمسية دورانا،
فكل 30 سنة تقريبا يكون رمضان قد مر على كل فصول السنة. على كل حال هذه هي الشهور عند الله تبارك وتعالى. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، وسيأتي تفصيل هذا وشرحه في سورة التوبة إن شاء الله. شهر رمضان هذا الشهر القمري العربي المعروف عند العرب بهذا الاسم، هو الشهر الذي بدأ الله تبارك وتعالى فيه نزول القرآن، ابتدأ فيه نزول القرآن على النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وكان هذا في ليلة من ليالي هذا الشهر، كما قال تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. هذه الليلة هي ليلة القدر، كما قال جل وعلا: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. وليلة القدر قد بين النبي صلوات الله وسلامه عليه أنها في العشر الأواخر من شهر رمضان، وإن كان لم يحددها صلوات الله وسلم ليلة بعينها، وذلك أن النبي كان قد رآها في النوم ثم خرج ليخبر الصحابة بأنها هي ليلة كذا وكذا، فتلاحى رجلان من المسلمين بمعنى أنهما تسابا وتشاتما، فشغل النبي بذلك فنسي الرؤيا التي كان رآها، فخرج على المسلمين وقال: إني خرجت لأخرجكم عن ليلة القدر وإنه تلاحى رجلان منكم فنسيتها ولعله خير لكم، التمسوها في العشر الأواخر من شهر رمضان، التمسوها في الليالي الوتر من العشر الأواخر، والليالي الوتر التي هي 21 أو 23 أو 25 أو 27 أو 29. فالقرآن نزل في ليلة، أو ابتدأ نزول القرآن في ليلة من هذه الليالي، وهي أول آيات نزلت على النبي صلوات الله وسلامه عليه: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. هذه أول آيات أنزلها الله تبارك وتعالى على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في ليلة القدر، في ليلة من ليالي شهر رمضان المعظم. أخبر سبحانه وتعالى أنه فرض الصوم في هذا الشهر بمناسبة نزول القرآن، لأنه ناسب نزول القرآن في هذا الشهر، فكرمه الله تبارك وتعالى هذه الكرامة العظيمة بأن خصه بالصوم لكرامته بابتداء نزول القرآن الذي هو كلامه سبحانه وتعالى وهدايته للعالمين في هذا الشهر. قال جل وعلا مشيدا بهذا الشهر، قال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أنزل بالبناء لما لم يسمى فاعله، والذي أنزله هو الله تبارك وتعالى، نزل به الروح الأمين، روح الله المقدس وهو جبريل، على قلب النبي صلوات الله والسلام عليه. القرآن هو كلام الله تبارك وتعالى، وهو هذا القرآن الموجود في المصاحف المنتشر في كل أقطار الدنيا، المبتدأ بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة الكتاب الحمد لله رب العالمين، والمختتم بسورة الناس لم يزد فيه حرف ولم ينقص منه حرف، وقد حفظه الله تبارك وتعالى. هذا القرآن كتاب الله. أخبر الله عز وجل واصفا هذا القرآن، قال: نزل حال كونه هدى للناس. الهدى هنا اللي هو الهداية العامة، بمعنى أنه يبين لهم ويشرح لهم مراد الله تبارك وتعالى وحقيقة الدين، صراطه المستقيم. فكل مؤمن كافر منافق كل من له عقل يستطيع أن يعقل عن الله تبارك وتعالى، وذلك أن هذا القرآن ميسر للذكر، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، فهو بلسان عربي مبين ليس فيه تعقيد ولا إلغاز ولا إخفاء للمعنى، بل معانيه ظاهرة، وهو بين مفصل محكم، فهو هداية للناس جميعا. وبينات من الهدى والفرقان. بينات، البينة الأمر الظاهر البين الذي يقوم عليه الدليل والبرهان، فهو كذلك هداية للناس، وهو بينات من الهدى من الهداية والفرقان. الفرقان هو الذي يفرق بين الحق والباطل، سمي القرآن فرقانا كذلك لأنه يفرق بين الحق والباطل. جاء هذا القرآن
يفرق بين الحق والباطل، بين وصف الإله الحق الذي لا إله إلا هو وبين الآلهة الباطلة، بين الدين الذي يحبه الله ويرتضيه لعباده وبين الدين الباطل الذي يشرعه الهوى ويشرعه الشياطين على ألسنة أوليائهم، بين يعني أهل الجنة وأهل النار، بين الخير والشر، بين الصلاح والإفساد. كل هذه الأمور يفصلها الله تبارك وتعالى ويفرق بينها تفريق ببيان هذا وهذا. فأهل الهدى صفاتهم أخلاقهم أعمالهم، أهل الضلال صفاتهم أخلاقهم أعمالهم، وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. ففرق الله تبارك وتعالى فيه بين الحق والباطل تفريقا كاملا حتى يتضح الطريق ويبين الطريق لذي عينين. بعد هذه الإشادة بهذا الشهر، شهر رمضان، لنزول القرآن فيه، القرآن الموصوف بهذه الصفات العظيمة والذي هو منة ونعمة كبرى من الله تبارك وتعالى على عباده، قال جل وعلا: فمن شهد منكم الشهر فليصم. فمن شهد منكم الشهر هذا المعهود هو شهر رمضان المذكور. شهد، أصل شهد تأتي من المشاهدة، وتأتي المشاهدة بمعنى هنا معنى الحضور، ومعنى شهد الشهر بمعنى أنه حضره هذا الشهر وهو مقيم في أهله غير مسافر ولا مريض، بدليل استثناء الله تبارك وتعالى: ومن كان منكم مريضا أو على سفر. فمن شهد منكم الشهر يعني كان هذا الشهر، أتاه هذا الشهر وهو حي موجود، يعني مكلف مقيم في أهله، يعني غير مسافر، صحيح غير مريض. فمن شهد منكم الشهر فليصم. أمر لازم بالصيام، وهنا الصيام طبعا الشرعي كما بينه الله تبارك وتعالى وكما يعني فصله النبي صلوات الله والسلام عليه. وهذه الآية هي ناسخة للتخيير السابق في الآية السابقة: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. وعرفنا أن معنى يطيقونه يعني يتجشمون، يعني يصومون بمشقة. فهؤلاء قد كان الله تبارك وتعالى في بدء تشريع الصوم كان قد خيرهم بين أن يصوموا وبين أن يفطروا ويفدوا، يطعموا عن كل يوم أفطروه مسكينا أو مسكينين. هنا انتهى هذا التخيير وأصبح الأمر إلزاما بأن كل من شهد الشهر فليصم. استثنى الله تبارك وتعالى يعني من كان مريضا أو على سفر، قال: ومن كان مريضا أو على سفر. لم يحدد هنا طبعا نوع المرض، وإنما هو متروك هذا يعني تقوى الإنسان ولله تبارك وتعالى واستطاعته هل يصوم أم لا. فإن كان مريض أو على سفر مسافر، وخفف عن المريض والمسافر للمشقة الحاصلة، لأن المرض ممكن يعني مع الصوم يؤخر الشفاء، ممكن يعجز الشخص عن الإتمام، فيه مشقة والله وفيه حرج، والله تبارك وتعالى يعني أراد رفع هذا الحرج عن الأمة سبحانه وتعالى. كذلك السفر لأنه قطعة من العذاب وفيه تغيير لعادات الإنسان، فإن الله خفف كذلك عن المسافر. قال جل وعلا: فعدة من أيام أخر. عدة يعني فليصم عدد الأيام التي أفطرها من أيام أخر، أي طيلة السنة. صحيح أنه يعني أن هذه القضاء إنما هو يعني فرض موسع، فعلى طول السنة من وقت ما من بعد أن يفطر الناس من شهر رمضان بعد عيد الفطر إلى أن يأتي رمضان الآخر، فهذا الوقت يباح لمن أفطر لعذر المرض أو لعذر السفر أن يعيد
أو يقضي الأيام التي أفطرها، فعدة من أيام أخر. أي أيام؟ قال جل وعلا: يريد الله بكم اليسر، يعني إنه شرع هذا التسهيل لإرادته سبحانه وتعالى اليسر بعباده. فالله تبارك وتعالى يريد اليسر بالمؤمنين ولا يحب أن يصعب عليهم ويعسر عليهم سبحانه وتعالى. ولا يريد بكم العسر، نفي يعني هذا المفهوم في يريد الله بكم اليسر جعله الله تبارك وتعالى منطوقا ليكون أقوى كذلك في الدلالة والبيان. ولا يريد بكم العسر، والعسر هو المشقة والإعنات. ولتكملوا العدة، ولتكملوا العدة يعني فرض الله تبارك وتعالى على المريض والمسافر أن يقضي حتى يصبح له شهر كامل، يكمل عدة الشهر. فبدل ما يكون قد صام 20 يوما وأفطر 10 أيام لسفره وأصبح له 20 يوم فقط، فالله تبارك وتعالى أعطاه هذه الفرصة ليقضي هذه الأيام، وبالتالي يكون له في الصوم شهر كامل. ولتكبروا الله على ما هداكم. تكبر الله، تكبير الله تبارك وتعالى الشهادة بأنه الكبير العظيم سبحانه وتعالى الذي لا أكبر منه، فالله أكبر من كل خلقه سبحانه وتعالى. السماوات والأرض في كف الرحمن كخردلة في لأحدكم، كما قال ابن عباس. قال جل وعلا: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة السماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فهو الله الكبير المتعال سبحانه وتعالى الذي قهر كل شيء وذل له كل شيء، وكل شيء يعني بأمره سبحانه وتعالى، فلا أكبر منه ولا يتعالى عليه شيء سبحانه وتعالى. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان غفورا رحيما، إنه كان حليما غفورا. فالله تبارك وتعالى هو الرب الإله الذي لا أعظم منه ولا أكبر منه سبحانه وتعالى. تكبروه، تشهدوا له بأنه الكبير العظيم سبحانه وتعالى. ومن تعظيمه وإجلاله أنه شرع لكم هذا التشريع لتنالوا رحمته وتنالوا رضوانه سبحانه وتعالى، ويكون لكم الحظوة عنده والزلفى لديه سبحانه وتعالى. وتكبروا الله على ما هداكم إلى هذا الدين وإلى هذا الصيام الذي به تعرفون ربكم سبحانه وتعالى وتؤمنون به وتتقوه سبحانه وتعالى وتجلوه وتعظموه. فاحمدوا الله وكبروه أن يعني فتح لكم الطريق إلى رضوانه جل وعلا، وكذلك أزال عنكم كل أنواع المشقة والعسر فيما فرضه الله تبارك وتعالى عليكم من العبادة. ولتكبروا الله على ما هداكم إليه من الدين والهدى وهذا الصيام، ولعلكم تشكرون. لعلكم تشكرون على هذه النعم العظيمة، أن أنعم عليكم سبحانه وتعالى بأن يعني شرع لكم هذه يعني الشرعة الحسنة وهداكم إلى عبادته والدخول في مرضاته سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. لما تحنن الله تبارك وتعالى إلى عباده بهذا التشريع العظيم الذي شرعه لهم، وهو شرعة الصوم، وما شرعه سبحانه وتعالى في هذه الشرعة من التخفيف عن المريض والمسافر، وما شرعه في القضاء ليتم لكل ذي عذر يتم له يعني إكمال عدة الشهر، فيكون في النهاية كغير الذي يعني كالسليم الذي أكمل الشهر فضلا من الله ونعمة. أقول لما بين الله تبارك وتعالى رحمته بعباده المؤمنين على هذا النحو، وكيف اختار لهم شهر رمضان الذي هو شهر مبارك عنده، وفيه ليلة هي أعظم ليالي العام
عند ذلك وجه الله تبارك وتعالى عباده إلى أنه ربهم القريب منهم سبحانه وتعالى، وأنه عند سؤال عبده جل وعلا: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. إذا سألك عبادي المؤمنون المسلمون، إذا سألوا النبي يعني عن الرب تبارك وتعالى كيف يدعوه، هل هو قريب يسمعهم فيناجونه؟ فإذا دعوه يدعونه سرا ومناجاة، أم هو بعيد لا يعني يسمع دعاءهم إلا إذا رفعوا أصواتهم، فيرفعون أصواتهم بالدعاء ويدعونه جهرا؟ قال جل وعلا: فإني قريب. ما قال فأخبرهم، بل بين سبحانه وتعالى فإنه قريب سبحانه وتعالى، قال فإني قريب، لأن هذه حقيقة: أجيب دعوة الداعي إذا دعا. وقرب الله تبارك وتعالى من عباده قرب بينه النبي صلى الله عليه وسلم لما قال الصحابة: يا رسول الله، الله قريب فنناجيه. ومعنى النجوى هي الحديث سرا، أم بعيد فنناديه، يعني ليسمع صوتنا. فنزل هذه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وقد سمع النبي صلوات الله وسلامه عليه بعض الناس يدعون يعني وهم يدعون فيرفعون أصواتهم بالدعاء، فقال: أيها الناس اربعوا على أنفسكم، يعني ارفقوا بأنفسكم فلا تقتلوا أنفسكم وتهلكوها وتتعبوها برفع الصوت حتى يسمعكم الله. اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، إن الذي تدعونه وهو الرب الإله سبحانه وتعالى سميع قريب، أقرب إلى أحدكم من عنق راحلته. أقرب إلى أحدكم من عنق راحلته بمعنى أنه قريب سبحانه وتعالى. فالله قريب من عباده، يسمعهم سبحانه وتعالى ويراهم، ولا يخفى عليه شيء من أمرهم سبحانه وتعالى. وإذا سألك عبادي عني، أي كيف يدعوه، فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. أجيب دعوة الداعي إذا دعان، يعني هذا وصف لأن الرب سبحانه وتعالى عند دعاء العبد فيجيبه في وقت ما يدعوه سبحانه وتعالى، ولا يحتاج الرب إلى أن يرفع إليه الدعاء كما الشأن في الملوك الذين يرفع إليهم حاجات الناس ممن يسمعونهم من وزرائهم وخدامهم وأعوانهم، فالحاجة لا بد أن تكتب في معروض وأن تأخذ دورها وترفع إلى يعني الملك. تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك، بل الله تبارك وتعالى لم يجعل واسطة بينه وبين من دعاه من عباده سبحانه وتعالى، فإنه هو الذي يسمع دعاء الداعي وهو الذي يجيب سبحانه وتعالى. أجيب دعوة الداعي إذا دعان، لا أحتاج إلى وكلاء وإلى أعوان يرفعون إلي حاجات خلقي، بل أنا قريب منهم سامع لهم. أجيب دعوة الداعي، أي داعي، كل داع إذا دعان، إذا دعا الله تبارك وتعالى فإن الله يستجيب له دعوته. أما المؤمن فإن الله تبارك وتعالى يستجيب له بكل حال إذا دعا بضوابط الدعاء وآدابه التي جاءت في الحديث، وهي ألا يعجل وألا يدعو بإثم ولا قطيعة رحم. يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. قالوا: كيف يعجل يا رسول الله؟ قال: يقول دعوت ودعوت فلم يستجب لي. دي واحد. ثم من دعا الله بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا يعني أجابه الله تبارك وتعالى أو حقق الله دعاءه بإحدى ثلاث: إما أن يعجل له دعوته
وإما أن يدخر له من الخير مثلها، وإما أن يدفع عنه من الشر مثلها. فإذا دعا بدعوى عاجلة قد يعجله الله تبارك وتعالى، إذا لم يعجلها الله تبارك وتعالى له ادخر له من الخير مثلها أو دفع عنه من الضر مثلها. إذا لا بد من إجابة الدعوة. الله أخبر بأنه لا دعوة إلا ويستجيبها سبحانه وتعالى. هذا لعبده المؤمن، جاء النبي فصلها هنا. وقد قال تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، يعني إن تدعوني أستجب. فكل دعاء عند الله تبارك وتعالى من المؤمن بهذه الشروط مستجاب. وأما الكافر فإن الله تبارك وتعالى يجيب دعاءه في حالة الاضطرار، في حالة الضرورة والاضطرار. إذا كان مضطر حتى لو كان في أمر دنيوي فإن الله يستجيب دعاءه سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. فالله سبحانه وتعالى إذا لجأ إليه المضطر أجابه، كما قال تبارك وتعالى لكفار العرب: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه، يعني ضل عنكم من كنتم تدعونهم من الآلهة، يعني والشركاء الذين زعمتم أنهم شركاء مع الله، إلا الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: فلما نجاكم إلى البر عرضتم. لما نجاكم الله واستجاب لكم دعاءكم إلى البر وكنتم تستغيثون به وأنتم في لجة البحر: أغثنا أغثنا يا إلهنا يا مولانا نجنا، فينجيهم الله عز وجل، يستجيب لهم وهم كفار ومشركون، وكانوا يشترطون على أنفسهم بأنهم إن يعني نجاهم الله من هذه الظلمة لا يعودون يعني إلى الشرك به، ثم ينجيهم، ثم إذا ذهبوا إلى البر يعني رجعوا إلى يعني الشرك مرة ثانية. إذن قول الله: أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أن هذا عام، كل من دعا الله عز وجل استجاب له بهذه الشروط التي جاء بيانها. قال جل وعلا: فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي، إذن ما دام أن الرب الإله هو سامع لدعاء عباده سبحانه وتعالى وهو مجيب له، وليس له وكلاء ولا أعوان يرفعون إليه حاجات خلقه ثم ينظر فيها، لا، بل الله تبارك وتعالى سامع لدعاء عباده سبحانه وتعالى، هو الذي يجيبهم جل وعلا. إذن فليستجيبوا لي، الاستجابة هنا بمعنى الإجابة، يعني فليجيب الرب تبارك وتعالى، وذلك بالإيمان به سبحانه وتعالى، ويعني تنفيذ أمره جل وعلا، طاعة أمره فيما يأمرهم به، الانتهاء عما ينهاهم الله تبارك وتعالى عنه. وليؤمنوا بي، الإيمان الحقيقي، يؤمنوا بي بأني أنا ربهم وإلههم ومولاهم سبحانه وتعالى، وأني معهم حيثما كانوا، وأنه لا يخفى علي شيء من أمرهم. كل معاني الإيمان بالله تبارك وتعالى، هذا كله يدخل في معاني الإيمان بالله تبارك وتعالى. لعلهم يرشدون، يعني إن فعلوا ذلك فهذا هو طريق التقوى وطريق الرشاد. والرشاد ضد الغي، الرشاد ضد الغي، والرشاد هو التوفيق إلى الطريق الصحيح، إلى صالح الأعمال. فنقول رشيد بمعنى أنه ذو عقل ولب قد رشد فسار في الطريق الصحيح. وأما الغي والغواية فهو من يسير في طريق يظنه صحيحا وليس بالصحيح، فهذا غوى، بمعنى أنه ضل عن الطريق الصحيح. لعلهم يرشدون، يعني لعل الله تبارك وتعالى أن يوفقهم إلى طريقه الصحيح إن آمنوا بالله تبارك وتعالى واستجابوا لأمره جل وعلا. نقف عند هذا، وصلي وسلم على عبد الله ورسوله محمد، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر
وذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.